قمة الأهلي والزمالك تنتهي تعادل 1-1. مبروك طبعا، مبروك طبعا لجماهير الزمالك، رغم هما كانوا هيكسبوا في آخر الشوط التاني. بس يا جماعة والله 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 كولر ده اللي بيجيب الشلل للواحد في آخر، يعني في الماتشات الكبيرة، وبالذات في ماتشات قدام الزمالك. ما ايا كان مش هتفرق، احسن اوحش اداء الزمالك اوحش احلى مش هتفرق. الفرق كله ان المدرب بيخش باسوأ تشكيلة عنده، ولازما يحط التاتش بتاعه اللي هو بيخرب الدنيا دايما. مفيش مرة حط التاتش بتاعه في ماتش اهلي وزمالك او ماتش كبير الا لما بيخربوه. ولازما يعدلوا الشوط التاني، يعدلوا بعد ما فات الاوان، بيعدلوا لما الفرقة التانية بتبقى واخدت الثقة وخدت كل حاجة خلاص، بتبدأ تهاجم وبتبدأ تهدف ومش عارف ايه، وخلاص اللي هو بيبقى فيها هجمات خطيرة عليك، يبدأ بقى يعدي ويبدأ مش عارف ايه، ويبدأ ينزل اللعيبة الصح. ومنزل لي وسام، منزل وسام في الدقيقة 80 ولا حاجة و80، اللي هو انت مستنيه يعمل ايه؟ يعني مستنيه يعمل ايه الراجل؟ اللي هو 80 ولا في 70 يعني؟ ايه اللي هو انت منزل ساحر هيجيب جون على طول؟ انت بن شرقي من حظنا ان هو نزل جاب جون. يا جماعه انتوا متخيلين ان لاعب لسه اول كام دقيقه هو اللي كان يجاب الجون؟ مفيش حلول عندك. انت من اول الماتش بتلعب له كوكا باك شمال واكرم باك يمين. ليه؟ ما انت عندك محمد هاني يلعب. يعني وصلنا ان احنا بقينا نقول نزل محمد هاني، نازل محمد هاني يلعب الماتش احسن، ونزل كريم الدبيسة ايا كان ايه هيبقى احسن برضو من كوكا في باك الشمال، ان كوكا مش باك شمال. فليه ان احنا نوصل نفسنا للمرحلة دي، ونوصل نفسنا ان احنا نلبس نفسنا؟ كولر لازم يحط التاتش بتاعه ويبوظ الدنيا. الزمالك ولعيبه الزمالك هم خدوا اللي هم عايزينه من الماتش. هم ايه اللي عايزينه من الماتش؟ ايه؟ لو مش هنعرف نكسب ما نخسرش. وده اللي حصل، هم ما عرفوش يكسبوا وما خسروش، اتعادلوا وطلعوا بالتعادل اللي هم عايزينهم وخطفوا النقطه بأدائهم الوحش، بالفترة اللي فيهم وحش، بمدرب جديد، ده تاني يعتبر ماتش ليه. فاللي هو احنا تمام قوي كده بالنسبة لعيبة الزمالك، وكل حاجة بالنسبة للزمالك احنا تمام ومية فل وعشرة. لكن طبعا الاهلي هو اللي خسران. خسرت نقطتين. بيراميدز هتلاعب طلائع الجيش، هتكسبها بسهولة جدا. والله اعلم برضو ممكن يحصل اي دروب ويتعادلوا او يخسروا. بس الفكرة انت ليه توصل نفسك ان انت خلاص اللي هو لا اخسروا انتوا طيب بقى او تعادلوا او الكلام ده عشان نبقوا ايه، ما تبعدوش عننا. طب ليه ما كان كل حاجة في ايدك؟ انت لو كنت بدأت التشكيلة صح و... وهاجمت وضغطت وكل الكلام ده، كان زماننا مخلصين. او